إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة. في اخبار كتير انتشرت عن اكتشاف بعض الادويه الفعاله ضد الكورونا، والادويه دي اوريدي موجوده في السوق، والدول اللي استخدمتها صرحت بمدى فعاليتها على المرضى اللي عندهم. خلونا الاول نبدا بالصين ونشوف رايها ايه عن موضوع الادويه الفعاله في حربها ضد الكورونا. الصين قالت ان في دواء في اليابان اسمه فابي بيرافير، الدواء ده عاده بيستخدموه ضد الانفلونزا. المهم قالوا ان الدواء ده جربوه على 340 مصاب في وهان بجانب العلاج اللي هم بيتلقوه، وبعد 4 ايام لقوا النتيجه النيجاتيف، وقالوا ان هو دواء مضمون وفعال وملوش اضرار كبيره جانبيه على الجسم، وكمان له مفعول قوي ضد الكورونا. نروح لاوروبا وبعد كده نرجع تاني للصين. فرنسا قالت ان في دواء اسمه بلاك فينيل، لقوا ان الدواء ده فعال على المصابين بالكورونا، وفي احتماليه كبيره ان فرنسا تشتري عبوات كبيره جدا من شركه سنوفي اللي هي اصلا فرنسيه. وبرده في خبر تاني ان المانيا ممكن تشتري عبوات كبيره جدا من نفس الدواء. وقالوا ان في دواء تاني اسمه كلوروكوين، الدواء ده بيستخدم ضد الملاريا، وفي المانيا بيقولوا عليه كلوروكوين، وهو في الحقيقه له 2 ستراكشرز مختلفين، هيدروكسي كلوروكوين وكلوروكوين. وفي دواء تاني اسمه ريميديسفير، الدواء ده بيقول للناس ايام انتشار فيروس الايبولا، وامريكا في الحقيقه بدات تديه للناس بتوعها دلوقتي، وكمان استخدموا نفس الدواء ايام انتشار السارس. وفي المانيا الزود دويتشه سايتون قالت ان وزير الصحه الالماني قال ان في لقاح للناس اللي فوق ال60 المفروض ياخدوه. اللقاح ده ضد الالتهاب الرئوي اسمه بنايموكوك. اللقاح ده مش بيدي مناعه ضد الكورونا ولكن بيخفف من الاعراض. وكمان في حاجه مهمه، لقوا ان الكلوروكوين الكومبينيشن بينه وبين الزنك فظيع، فانت ممكن تاخد زنك ويعلي المناعه بتاعتك. طبعا انا ما الا مجرد ناقل للاخبار وناقل للتطورات والابحاث اللي بتحصل، لا ازيد ولا اقل. نرجع تاني للصين. الصين جابت 4 قرود من فصيله المكاكن وعملت عليهم ابحاث وادت لهم كورونا فيروس سارس كوفيد 2 اللي هو الكوفيد 19، وموتوا واحد منهم، لقوا ان عنده التهابات على الصدر، والثلاثه التانيين بعد 4 اسابيع تعافوا تماما من الفيروس، واكتشفوا ان جسمهم بقى فيه اجسام مضاده ضد الفيروس اللي هو من العيله، بس ده ما يمنعش ان هم ممكن يصابوا بالفيروس بعد فتره او بعد كده. نختم بامريكا. امريكا بدات بتجارب اللقاح، ولكن يا جماعه في فرق كبير بين اللقاح وبين العلاج. اللقاح ده بتاخده قبل المرض علشان ما يحصلش المرض. خلونا اشارككم جزئيه بسيطه جدا، اي لقاح واي علاج في العالم بياخد فتره طويله جدا عبال ما ينزل، والسبب ان هم بيجربوه على الحيوانات وبعد كده بيجربوه على البني ادمين، وبعد كده بياخدوا الترخيص بينزلوا وبعد كده بينتجوه بكميات كبيره، فاقل حاجه بياخد 6 شهور، ممكن ياخد اكتر من كده. المهم انك لازم تاخد بالك من نفسك وتاخد بالك من موضوع التعقيم وتتجنب الزحام، ولازم تحط الماسك لو انت نازل ورايح في اي مكان، وتلبس الجلافز على ايديك. يا جماعه الفيروس بيبقى منتشر على الازاز والمتر والحاجات دي من 2 ل3 ايام، وفي الهواء من 2 ل3 ساعات، فخد بالك من نفسك ومن صحتك، وربنا يستر على الجميع. إن أعجبك الفيديو